الحي في الحياة لو انه مكث عمر بينشد عنه في ملابثه، وثلاجة الموتى تشيل من الجثث الله يجنبها اليدين العابثة، ولا بعضهم حتى في الجثة نكث يدور اللي باقي من حادثه. يا كثر الأحداث ولكن شيء حدث، بلادة الإنسان ذي متوارثة. الكارثة لصابتك لا تكترث، الاكتراث بحد ذاته كارثة. الكارثة لصابتك لا تكترث، الاكتراث بحد ذاته كارثة. زيد خطف والخطف هو أبشع حدث، فعلا ما تفعلها الكلاب اللاهثة. كان مخطوف وسالفتها أكبر غثث، واصبح ولد رسولنا بن الحارثة. كان مخطوف وسالفتها أكبر غثث، واصبح ولد رسولنا بن الحارثة. دنيا ما بين اللي حصد واللي حرث، يمكن غيرك يحصد اللي حارثه واللي ورث. والله ما ننشد وش ورث، ننشد عن الممروث واللي وارثه. وبرج العلاقة ليت قبل انه يبث يميز اخلاق البشر في محادثة. برج العلاقة ليت قبل انه يبث يميز اخلاق البشر في محادثة. وقدام لا تزعل لا شفت العبث، ازعل على الميثاق واللي يناكثه. راعي الخبث ما يعترف لك بالخبث، على خبث هد لنا خبايثه. راعي الخبث ما يعترف لك بالخبث، على خبث هد لنا خبايثه. مدري البلا في البحث ولا اللي بحث، والكارثة لما جحد كوارثه. مثل ما يخشى الابتعاث المبتعث من كل تقرير ما يعرف باعثه. يا ليتنا نخاف من يوم البعث، لصار محييه ومميته باعثه. سياسة الأيام لو كانت تغث تنقذك من وقتك ومن غثايثه. اللي حضر متأخر ما جاء حث، لا تحدث اللي يزيد في حوادثه. ولا تنشد الغايب اللي جاء كم لبث، أشد من جرح الغياب باحثه. معك ما دام عهده من نكث، فالأولى والثانية والثالثة.